Salam alaikum, IT Experiences, l'épisode 6 de la série, de leur série plutôt. قبل ما نبداو نتمنى لكم رمضان مبارك سعيد والايام الاخيره ديال رمضان، نتمنى انه يكون صيام مقبول والاجر ديالو كبير عند الله. دونك ليبيزود ديال اليوم غادي نركزوا فيه على ان سوجي اللي حساس بزاف، واللي يعني سولوني عليه بزاف ديال المرات، سيرتو هاد لا بيريود هادي بزاف الناس اللي مي كونسلت يستشروا معايا في مساله لي زونتروتيان دومبوش او لونتروتيان دومبوش في لو ميليو ديال لو دومين، يعني لو دومين اي تي pour les métiers de l'IT. Et tout ce qui est développement web, intégration, développement mobile, logiciel, réseaux, etc., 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 donc les domaines concernés par l'informatique. الإشكال اللي تيلقاو en général هو la partie ou le track اللي تيكون قبل ما نمشيو l'entretien d'embauche هو la partie question-réponse. الإنسان تيتخيل في راسو أنه l'entretien غيكون sous forme d'examen. امتحان غادي نمشي غيسولوني دي زيليمون تكنيك، جوست ابري غادي يفاليديو لو بروفيل ديالي واش انايا صالح ليهم ولا ما صالحش ليهم. سي فري كو هاد القضيه هادي عندها واحد لا بار دو فيريتي، ما غاديش نكروها. سي فري كو سي اون سورت ديكزامان، يعني هي امتحان ولكن ماشي 100%. لي سبيسياليست ديال ار اش، يعني الريسورس هيومان، سبيسياليست في الريكروتمون، يعني الموارد البشريه، عندهم برينسيبالمون ثلاثه ديال لي بوين، ثلاثه ديال النقاط تياخذوهم اون كونسيديراسيون، ثلاثه ديال لي فولي في لو بروفيل ديال لو كانديدا تنشوفوهم تركزوا فيهم. شنو هما هاد لي فولي؟ اولا الجانب النفسي، لو فولي بسيكولوجيك، الجانب التقني، لو فولي تكنيك، و لي زاتيتود بيرسونيل، يعني كيفاش الشخصيه ديالي دايره، كيفاش انا شنو تندير ابار peut-être le milieu professionnel، شنو تندير اللوازير ديالي اكسيتيرا. كل بوين تنعطيو حقه، كل بوين تنهضروا فيه. الار اش شنو تيحاول انه يوصل؟ فضوا بالو واحد المساله في لو ميليو اي تي، الا كان لو ريكروتمون عن طريق الار اش n'est pas spécialisé في le domaine informatique, pour qu'on soit bien d'accord. عنده quelques connaissances mais il n'est pas spécialisé في le domaine اللي انت غتريكروتي فيه. ça veut dire الا كيبغوا développeur web RH responsable RH غيدوز لك l'entretien، ماشي ان ديفلوبور ويب، يعني ما تيعرفش لو فولي تكنيك، عنده دي بوين اللي غادي اونطامي معاك في لا ديسكوسيون يسولك عليهم. دونك انا قبل ما نمشي لهاد لونتروتيان، قبل ما نجلس مع السيد لو ريسبونسابل ار اش ولا لا ريسبونسابل ار اش، خاصني نكون فهمت لو ديسكريبتيف ديال لو بوست، فهمتو مزيان. داكشي اللي طالبين هما في لو بروفيل ديال لو بوست، اللي ماشي ديما هما محتاجينه. غاي طالبين ان ديفلوبور بي اش بي 5، مي غايقول لك بغينا يكون تيميتريزي ايغالمون جافا 2 ساشون كو محال واش غتخدم بها كاع في ديك لا سوسيتي، ولكن تيشوفوا المدى البعيد، تيشوفوا لو لون تيرم. صافي دير واش هذاك السيد بولي مجموعه ديال لي تكنولوجي او لا الي فوكاليزي سولمون على ان سول اليمون. دونك انا برينسيبالمون نحاول نشوف واش عندي les compétences requises les مطلوبة في لو بوست برينسيبال، وعاد نشوف هذوك لي زيليمون لي زايدين واش انا عندي فيهم اون كومبيتونس او با. ماشي ضروري نكون فيهم اكسبير، ماشي ولا بد، ماشي ضروري نكون اكسبير، مي خصني نكون c'est-à-dire je maîtrise le contenu ديال لو بوست principal اللي هما طالبين ليا. تري بيان، هذا من ناحيه ديال لو ديسكريبتيف دو بوست. نحاول نشوف ايغالمون لي زيليمون لي زايدين في لو ديسكريبتيف دو بوست، كوم لا ريجيون اللي غنخدم فيها،
comme les contraintes, يمكن الديبلاسمون etc. يمكن طالبين شي بروفيل معين تيهضر اون لونغ. هاد لي زيليمون كاملين ديال لو بوست لو ديسكريبتيف دو بوست كلهم غيخليوك انك تعرف راسك واش هذاك لو بوست غيجي معاك ولا ما غيجيش معاك. بحال ان تيشيرت يا اما غادي يجيك عريض بزاف يا اما غادي يجيك مزير بزاف، اما باش يجيك سور ميزور ماشي سهله، خصني نبقى نقلب حتى نلقى ان تيشيرت سور ميزور. دي فوا نقدر نلقاه تزيد عليه شويه ونقصو عند الخياط. دونك هذيك زايد عليا ونقصو عند الخياط باش يجيني ادابتي، هذيك مساله بغات وقت وبغات انك تكون عندك شويه ثقه في النفس ديالك. صافي دير لقيت لو ديسكريبتيف دو بوست، لقيت فيه هذاك لو ميتي اللي انا جو ميتريز، مثلا افتراضا ديفلوبور بي اش بي 5، مي طالبين في وسط هذاك لو ديسكريبتيف ان ريفيرونسور يكون ايغالمون ان ريفيرونسور. يمكن الريفيرونسمون ماشي لو بوين فور ديالك، ولكن واش يخليني انني نتراجع نقول لا لو بوست ما صالح لياش؟ نو. جيسي انني نفوكاليزي لا كونسونطراسيون ديالي كامله تمشي بي اش بي 5 بيان سور، هذا اكزومبل، ونحاول اونتر طون انني نفقه نفسي في لو ريفيرونسمون، نعرف كيسكو سي كو لو ريفيرونسمون، ناخذ دي ديتاي ديالو، نقرا عليه شي شويه سور انترنيت، راه موجود الخير تبارك الله. سينون فو كونسولتي دي جون تعرفوا شنو هما يعني لو ميليو شنو تيطلب. انا بزاف الناس سولوني وهي ديرنييرمون on m'a posé la question par rapport à ça. دونك مسألة اللي جاري بها العمل، نحاول نفقه نفسي في هذاك لو دومين اللي زايدين، نحاول نقرا عليهم نشوف شنو هما، واش انا قادر عليهم او با. علاش؟ باش في اونتروتيان دومبوش ما تقولش انا ما تنعرفش كومبليتمون الحاجه، ما عنديش فيها اون اكسبيريونس مي سي با ان بوين فيبل. حيت اللي خلاك انك تتعلم انك تاخذ اون اكسبيريونس في اش بي 5 يخليك تتعلم انك تاخذ اون اكسبيريونس في لو ريفيرونسمون، يخليك تاخذ اكسبيريونس جو سي با في لو موبيل اكسيتيرا اكسيتيرا. دونك هنايا مساله ديال نحاول ما نخلقش لنفسي ان بلوكاج وندفع الكونديداتور ديالي. الا كان لو بوست برينسيبال اللي طالبين او لو ميتي برينسيبال اللي طالبين ماشي مون بوين فور، هنا انا متفق معاك نحاول نتراجع. دونك هذه المساله فين تتصيفطنا لان اوتر بوين بلوز امبورطون اللي هو السي في ديالك، وهذه جاري بها العمل وديجا هضرت عليها في ان ايبيزود هو لي دومين دو كونيسانس اللي نتوما دايرين في لو سي في. ما نابورديش شي حاجه كو جو نو ميتريز با، حاجه اللي ما تنعرف ليهاش ما نديرهاش، ماشي حنا دزت عليها مرور الكرام راني جو لا ميتريز، نو. اي حاجه جو لو ميتريز بيان نقدر نخدم بها، نقدر نانتيغريها في ان بروجي نديرها في لو سي في ديالي. الحاجه كو جو لو ميتريز با نزيدها في شي روبريك في سي في، جو نسي با ندير لها ان تيتر سبيسيفيك، ولكن ما نديرهاش في لابارتي اللي جو ميتريز باش ما تحسبش عليا في لونتروتيان. انت في لونتروتيان غيسولني على شنو عندي في السي في. مساله لي لونغ جو نو ميتريز با لونغلي، ما نديرش انني جو ميتريز لونغلي ولا ندير بيان ولا ميتريز جو نسي با académique ou quelque chose comme ça, niveau académique, non. Si je ne maîtrise pas, je ne maîtrise pas, tout simplement. Dire passable ou dire très moyen, mais la vérité, la vérité. باش ما نتحطش في موقف lors de l'entretien d'embauche عندي bien alors غادي تسولني على l'anglais بنيفو bien. ديك الساعات il faut être honnête. Donc بزاف الناس ils ont été recrutés pour leur honnêteté. Pour leur honnêteté. Ça veut dire je suis direct, objectif. Très bien. هذا le volet général. Bon, حنا هضرنا دابا على les généralités
comment se préparer à la candidature. Et nous sommes honnêtes avec nous, on est honnête avec le recruteur. نحاول انني نركز على ce qui est principal et ce qui a été demandé في le descriptif de poste. ونحاول انني نرد البال لكاع لي كونترينت. الا كان لو ديبلاسمون مثلا ما صالحلياش je prends ça en considération. ماشي نبقى حتى لاخر لحظه ونقول تنيغوسي معاهم هذا لو ديبلاسمون. الناس ما داروا ديسكريبتيف دو بوست الا عارفين شنو محتاجين. مزيان. J'ai envoyé la candidature et étoilé à l'entretien. Bien. Les projets, les postes IT, généralement, les firmes de développement, on a quelque chose qui est créatif. C'est que il y a une sorte de grille de réalisation. Une grille de réalisation, on a un portfolio plus ou moins de tout ce qui est design, etc. Et tu mets une grille de réalisation, la grille de travaux réalisés. Des fois تيطلبوها. Ça veut dire شنو الحاجات اللي خدمت عليهم. شنو هما لي بروجي اللي خدمت عليهم اللي يخليوني انني عندي الكومبيتونس في داكشي اللي طالبين. كما قلنا الا طالبين ان ديفلوبور بي اتش بي 5 غيطلبوا لي اون غري de réalisation, une grille de réalisation, une grille de travaux réalisés اللي فيها لي ديسكريبتيف ديال هادوك لي بروجي اللي خادم عليهم انايا ولا عندهم علاقه مع بي اتش بي 5. يقول لك شنو هما التكنولوجيا اللي خدمتي عليهم البورسونتاج نومبر دو جور اكسيتيرا. دونك هادو الا ما عنديش غايقول لك دونك فين تعلمتي بي اتش بي 5. علاش هما ولاو دابا تيطلبوا لي نومبر داني ديكسبيريونس مينيموم 2 اني اكسيتيرا. علاش؟ لان ما بغاو كيكان دوبيراسيونيل. هذا هو اللي جاري به العمل اكطوالمون غتكونوا لاحظتوه. دونك نومبر داني ديكسبيريونس égale grille de réalisation de travaux réalisés automatiquement. هنا فين تنرجع انا وتنقول à chaque fois الا كنت ان étudiant نخدم على un nombre de projets نخدم عليهم. j'essaie de travailler sur des projets, sur des idées de projets. انا وصاحبي avec des gens راسي je travaille sur des projets. نوجد هذاك لو بورتفوليو نوجد لا grille باش حتى الى ما ربنا طحت في هذا لو كا عندي ان دوكيومون كي ديكري لي بروجي اللي خدمت عليهم. دي بروجي كو جو ميتريز ماشي لي بروجي لقيتهم ولا خدمت عليهم شويه مع انامي ولا امي ديالي كملهم كما تيديروا بزاف ديال لي ستوديون وتنعتبر سي مون بروجي. سي با طون بروجي. لو بروجي ديالك هو ديك لا بيتيت بارتي اللي خدمتي في لو بروجي سي تو. دونك l'honnêteté تتبقى حاجه مهمه بزاف باسكو سي لو لون تيرم. سي لو لون تيرم. مزيان. دونك تيطلبوا لي لا غري كيما قلت. الا ما عنديش جيساي دو ريلاتي لي بروجي اللي خدمت عليهم في الوقيته اللي انا ايتوديون ولا كانوا عندي ديجا دي بروجي نعطي شنو هما لي بروجي اللي خدمت عليهم. لي بروجي كو جو ميتريز. Le responsable RH de son côté شنو تيوقع ليه؟ عنده واحد dizaine de candidats كلهم concernés par le poste. Il ne peut pas recruter tout le monde. Donc اش تيوقع في لا بريسيليكسيون قبل ما يعطوا لك l'entretien d'embauche يديروا une présélection à base de quoi? À base d'une balance اللي غادي دار ميزان تيشوف شكون هو لو بلوز اديكوا. ماشي ضروري يكون عنده عامر بلي بروجي وعامر نو. غادي يحاول يدير اون بالانس انتر لو ديبلوم اوبتونو فين لو ديبلوم a été obtenu c'est-à-dire l'école ou l'université, l'âge ديالو حاجه مهمه بزاف. l'âge, les projets qui ont été réalisés ou les stages qui ont été effectués, plus les domaines de connaissances. Donc غنحاول نلقى شي حاجه اللي عندها ان équilibre اللي تكون intéressante à tous les niveaux. ماشي excellente mais تكون intéressante في كاع les niveaux. هذه هي la balance. Vous voyez, هذه هي la balance.
اما يكون fort au niveau ديال domaine de connaissance ولكن عنده اختلال في d'autres points هذا تيبقى مريب يعني ما je ferai pas confiance à 100%. Donc j'essaie de chercher un profil qui a un équilibre fait les points كاملين. Je vais sélectionner un candidat. نقدر نطلب ليه la grille de réalisation نقدر ما نطلبهاش ليه. Donc ملي تيجي عندي le candidat je le convoque. Ah voilà, les candidats, je vais les convoquer. باش ندوز لهم un entretien qui ont été présélectionnés bien sûr. 5 ou 6. هنا تيدخل le vrai travail ديال l'RH. L'RH n'est pas spécialisé, je le redis. Il n'est pas spécialisé. شنو تيدير؟ Il pointe على les 3 éléments اللي هضرنا عليهم. الجانب النفسي، التقني والشخصي. Les attitudes personnelles. الجانب النفسي شنو الأهم حاجة في الجانب النفسي؟ الثقة في النفس. ماشي الثقة في النفس اللي زايدة بزاف توصل لليغو الأنا مي الثقة في النفس l'aisance. Je maîtrise ce que je dis. Je maîtrise mes réponses. Je ne prends pas beaucoup de temps. منبقاش تنفكر بزاف باش نجاوب. لا مركز تنسمع لا كيسيون وتنجاوب بطلاقة. بحال اللي تيسولك خص لا ريبونس ديالك تكون بحال شنو سميتك وكنيت. ما غاديش تبلوكا يسولني شنو سميتك كنيت كنقول ليه سفيان سوبيلا ما فكرتش بزاف. يقدر يسولني حاجه اخرى يقول لي شنو مثلا لو باركور بروفيسيونيل كيلكو سكوند دو ريفليكسيون تنعاود نرتب لي بوين في راسي وتنبدا نقول ليه بديت هنا في هاد لاني درت هادي درت هادي. لا ميم شوز في لي زونتروتيان دومبوش. ملي تيتسولك لا ريسبونسابل لو ريسبونسابل ما خصنيش ناخد وقت بزاف بوغ ريبوندر سي نكون اليز افيك اون ايزونس. ما نخليش ان الانسان اللي قدامي يحس بالله انا جو سوي بيرتوربي من شي بوين. ملي نهضر ليا على الباركور بروفيسيونيل مثلا ولا شي حاجه اللي في السيفي نبقى كما تنقول تنتلعتم جو سوي بلوكي ندخل ونخرج في الهضره. علاش؟ باسكو كاين ان ديكالاج ما بين الواقع وداكشي اللي عندي في لو سيفي. انت هو غيرجع ليا لو سيفي وغيعاود يقول لي عاود هضر لي على لو سيفي ديالك. دونك سي جو نو ميتريز با شنو عندي في لو سيفي اسكو جو ميتريز ديجا لو دومين دو كونيسونس ولا لو بوست جو ميتريز با. دونك لو سيفي خصو يكون صوره على الشخص يكون اونيت ويكون ديريكت. دونك خصني نكون مرتاح je maîtrise le contenu. الأجوبة ديالي تكون correct تكون clair. إلا كان l'entretien en français وانا عندي لو فرونسي ديالي ضعيف نحاول ما نبقاش نبدع بزاف. نحاول الجمل ديالي يكونوا كلير انت نعزل الكلمات كو جو ميتريز. جيسي دو بريباري شي شويه l'entretien قبل ما نمشي نوجد شي شويه des expressions نولفهم. j'essaie de les développer que ce soit un entretien بالعربيه que ce soit un entretien français que ce soit un entretien بالanglais. j'essaie de le préparer à l'avance باش لساني تيتسلق ما نبقاش عندي دي بلوكاج نبقى نقلب على الكلمه. ça c'est mauvais. كما تنهضروا هنا c'est pas pour recrutement pour un stage c'est un recrutement pour un poste. دونك نكون اوبجيكتيف ونكون تنعرف شنو تنقول اي جو ميتريز شاك بوين. ما نزيدش من راسي بزاف ما نبقاش نبدع في الباركور ديالي نقول داكشي اللي كاين داكشي اللي درت كدا. الا بغيت نزيد شي حاجه كو جو ميتريز واخا ما كاينش في لو سي في واخا ما درتيهاش تزيدها ولكن تكون تو لا ميتريز باش ثلاث ابوردات او نيفو بروفيسيونيل ما تكونش يعني ما تبانش بالله tu la maîtrises pas ولا تكذب عليهم اكسيتيرا. دونك خصك تكون كاري وعارف راسك اش تقول. بالنسبه يعني كاين واحد لو بوين حنا تنردوش ليه البال بزاف اللي هو
les vêtements, les hindam de le candidat. Comment il est vêtu. Avec la présentation, tu as le volet théorique. La théorie bzaf, comment la présentation est. Mais كل شيء فهم بالله la présentation مهمة كل شيء ولا تمشي بالكوستار cravate etc. Non, faut pas trop se fier لهذه المسألة. إنني لا مشيت لابس كرافات ولابس كوستيم بالنسبة لأنا بالنسبة لأون في لابسة كلاس etc. راه اوتوماتيكمون عندي ان بوان دو بلوس. نو، تقدر تبان بلي انت تي اون ديكالاج افيك سكو تو اي toi même. سي با طون ستيل، tu t'habilles pas comme ça. ولا خدمتي في هذيك لا سوسيتي ما غاتلبسش هكاك. نفضل انك ملي تبغي دوز لونتروتيان تمشي لابس داكشي اللي انت معول تلبسو في هذيك لونتربريز. الا كانوا هذوك الناس يلبسوا الكوستيم، il faut faire une petite recherche déjà. تعرف راسك عند من غدوز entretien. داك une idée peut-être. إلا هذيك لا سوسيتي معروف عليها ولا باين الشكل ديالها انها نيسيسيت واحد لا بريزونطاسيون اكسيتيرا تكون بيان بريزونتي، مزيان. إلا ما معولش ندير لا كرافات ما نلبسهاش نهار لونتروتيان. علاش؟ جو دوا مونطري l'image ديالي. ها انا كيفاش داير، الناس اللي غتركروتيوني ها انا كيفاش داير. حيت هذاك اللي تيجي لابس مزيان بزاف تيبان بلي il est en décalage avec lui-même, en décalage avec soi. يعني ماشي انا هذاك. et je vais pas me يعني m'habiller بهذا الشكل هذا ملي غادي تخدموني. دونك انا عقلت واحد السيد كنسولو هاد السؤال هذا، الا جيتي لابس كوستيم واش هاد الكوستيم عاد شريتيه؟ قال لهم وي ا لوكازيون ديال لونتروتيان. وي علاش؟ بور كيل ريزون شريتي الكوستيم؟ واش باش تجي دوز لونتروتيان ولا باش تخدم بيه ولا شنو؟ سي اون كيسيون كون بو بوزي. وكان اتصل بيا قالها ليا دابا سولوني هاد السؤال جو ماتوندي با سا. سي فري سي فري. إلا موالف تلبس جين بتيت شوميز مزيان، لبس جين بتيت شوميز صبيبيط دي زيسبادري بوتيتر. نحاول انني نعطي قيمه لهذاك لونتروتيان ولكن ماشي بحال غادي اون فيت. نحاول جو غارد لو كادر ديال ما بيرسوناليتي انتاكت. دونك هادو parmi les points اللي كيبينوا ان الانسان il est à l'aise. il est à l'aise مرتاح، الميتريس كي دي. وانسان اللي ما تيتصنعش يعني ما تنزيدش شي حوايج اللي انا ما كايناش في لا بيرسوناليتي ديالي تنبدا نصنعهم تنزيدهم نبينهم للناس. فوالا. دونك الجانب النفسي عنده هاد لي بوين هادو هما لي بوين اللي خص الانسان يضبطهم برينسيبالمون. الجانب التقني هو انني جو دو ميتريزي لو كونتوني كي ايتي ابوردي. جو الميتريز يعني نكون متمكن منه، عارف راسي شنو تنقول، نكون بوينتو. حاجه اللي جو نو ميتريز با جو لا ميتريز با، والحاجه كو جو ميتريز. Ça veut dire إلا طلبوا ان دومين دو كومبيتونس بريسي راني غادي حنت عندي هذاك لو دومين دو كومبيتونس، ماشي حنت ما عنديش ولا عاد غادي نتعلم. إلا سولوني على اون تكنولوجي مثلا كو جو نو ميتريز با، خاصني نبين ليهم عندي فيها دي كونيسونس مي ما جاتنيش لوكازيون انني نبراتيكيها. مي إلا جاتني l'occasion pour la pratiquer, je vais la perfectionner. عندي قابلية ديال التعلم et mon apprentissage il est évolutif. Ça veut dire il évolue. ما عنديش un apprentissage qui stagne. Il y a un apprentissage qui est évolutif. بين على هذه المسألة هذه que أنا je suis capable d'apprendre. Je suis capable d'acquérir le maximum d'informations. Et c'est l'occasion باش انني نتعلم نزيد في المهارات ديالي في الكرياتيفيتي ديالي، هي لو فات ديال انني غنخدم في هاد السوسيتي هادي.
نبين ليهم كو حتى هي تعطيني ان بينيفيس اللي هو لابرونتيساج ايفولوتيف، ماشي لابرونتيساج العادي كلاسيك اللي عاد غنتعلم. لابرونتيساج ايفولوتيف كي فا موني فيغ ليفولوسيون، اللي غيخليني انني نتطور. هاد المسألة خصهم ياخدوها ان كونسيديراسيون حتى هما في لي نوت، اللي بون نوتي كوم كوا tu es capable انك تتعلم. الا جات اون نوفيل تكنولوجي غادي تتعلم ليها بغض النظر على سكو tu maîtrises principalement. ونبين ليهم على انه les langages de programmation ils parlent la même chose, عندهم le même langage sauf que la syntaxe est différente. الا خدمت بهاد l'architecture ممكن نخدم un autre langage ou une autre technologie. Donc le point là il est très important. خصنا ناخذو en considération. On عارف بالله chaque point اللي غادي نهضر عليه في لو فولي تكنيك ولا اللي غادي نابورديه في لو سي في راني كونتران انهم يسولوني شي حاجه على هذاك لو بوين كي ايتي ابوردي. دونك نحاول نركز عليه، نحاول نركز على الكونتوني ونكون الاز ونبين بالله انا ممكن نتعلم وتنتعلم. جو سوي اوتوديداكت صافي دير راني تنتعلم من راسي. متقولوش لهم سوبيلا ليرنين او لا اي تي اكسبيرينسز، قول لهم بالله راني جابخون تو سور، راني جو في دو فورماسيون، راني جو شيرش جو ايفولو بلوس لي كونيسونس اللي عندي راني تنزيد نتعلم حوايج اخرى. هذه مساله اللي مهمه بزاف. بالنسبه للجانب الشخصي اللي هو لاتيتود بيرسونيل، ما تتكونش عند كل شيء برينسيبالمون. شنو تيقلبوا على هي ديك لابارتي الوازير سي نقول، واش ندير سبور ان ترافاي اسوسياتيف اكسيتيرا، واش انايا ديناميك، واش نبغي ندخل مع لي اون ايكيب، واش نكون مع اون ايكيب اكسيتيرا. هذه ما عندهاش جواب، هذه عندها مساله لو بروفيل ديالك انت كيفاش داير. الا انت ماشي اجتماعي رد البال لهاد المساله هذه، راه خصك تكون اجتماعي، خصك تكون اوفير سور اوتر، تتناقش اكسيتيرا، لان مصيرك انك غتخدم مع اون ايكيب ما غتخدمش راسك. دونك الا كان عندك ضعف في هذا الجانب هذا راه غيكون عندك مشكل باغ لا سويت في لو ريكروتمون وفي ليفولوسيون ديالك في لونتربريز. دونك هاد المساله هادي خصك تناقشها مع نفسك. ما بقاوش يسولوا على لي لوازير شنو تدير ابار سا، سي غار كون بوز هاد لا كيسيون. سبور ليكتور داكشي كاع تيسولوا، وليكتور الا ما تتقراش ما ديرش ليكتور، غايقول لك اخر كتاب قريتي